صباح الخير، صباح الورد والياسمين. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وانتم تشوفوا في la vidéo. اليوم في فيديو جديدة جيتكم فيديو يعني اجواء قبل رمضان في دارنا bien sûr، وتحضيرات مع ماما، واش وجدت لها واش ما وجدت لهاش. l'essentiel شاركتكم من اللحظة كامل البنات. وشكون اللي قالت تزوج وخلاص ما توليش دير تحضيرات مع ماماها؟ انايا décidيت الشهر الاول قلت لازم نروح نطلع على ماما وندير معها تحضيرات، لازم، ما كاش كيفاه نخلي ماما. l'essentiel لهنا حبيباتي هذه تكميله الفيديو الاول اللي حطيت لكم تحضيرات تاع ménage nettoyage ومنا كامل، وهذا الفيديو الثاني. لهنا قبل كل شيء جاو صحاباتي زاروني وباتوا معايا، وفرحت بزاف كي جاو ونسوني وكامل. والله غير ça fait plaisir هكا كي تكونوا عندك صحاباتك يتفكروك، يجي يطلعوا عليك ويقلعوا عليك الضيقه وكامل. لهنا بعد ما رحت لدارنا ودرنا هذاك nettoyage ومنا، في الليل كانوا جاو صحاباتي مع العشية يعني، وكنا درنا فقره ماتشي ماتشي، زعما انا وصاحبتي درت لكم هكا يعني شاركتكم، راكم تعرفوا. l'essentiel حبيباتي لهنايا العشية كانت ماما وجدت هاد العشاء، يعني حاجة خفيفة غير انا وصحاباتي. وجدت الحريره، وجدت سلاطه، وجدت الحلو. الحلو دوكا نكملو به شهر كامل، toujours حاضر في الطابله. وتاني دارت هذيك البطاطا كوشة ب les cuisses في الكوشة bien sûr، يعني حاجة خفيفة. وكملنا كلينا والحمد لله. ولا هنايا بعد ما كملنا في السهرة قاعدين هكا انا وصاحبتي زعما تاع ماتشي ماتشي، قلت لها هيا نتصوروا نديروا ماتشي ماتشي لصحاباتي الزوجين اللي هما نتوما يا الزينات الغاليات تاوعي. المهم لهنا البنات غدوه من داك كي نضنا الصباح رقدنا ونضنا، دوكا نوري لكم كيفاش راهم هذيك الرقده تاع دار جداتكم ولا مامكم ولا ناناكم هكذا. شوفوا شغل مساتين كسادين، والله غير حلاوتها ما نكذبش عليكم. l'essentiel نضنا الصباح شربنا قهوة الله الله، ومن بعد شوفوا الفنيانات شربوا قهوة وعاودوا رجعوا لبلاصتهم يقصروا ويتصوروا لكم. لهنا صاحبتي قالت لي صمتيها من البارح وانتي تصوري فيا، قالت لي دي ماتشي ماتشي تاعك مازال ما خلاصتش. l'essentiel حبيباتي، ومن بعد ما قصرنا وكملنا نروحو صحاباتي يعني ما كملوش معايا la journée كاملة. لهنايا قلت نبدا ندير تحضيرات رمضان. واش درت؟ رحت بديت بالمطلوع، درت سميد الرطب، درت سانوج، خمارة، سكر، الملح. انا هكا ندير البنات نخلط هكذا، خلطهم السميد الرطب، ديروا الكمية اللي حبيتوها وديروا يعني الخماره كيف كيف يعني على حسب الكمية. سانوج وسكر راهم باينين، سكر باش يعني الخماره تاعكم تتفاعل. خلطت كلش مع بعضه كيما راكم تشوفوا، ومن بعد غطيتهم خليتهم يخمروا. ولا هنايا جيت كانت ماما هكا صنعت هذاك ال poulet وكامل، خباتو وخلات لي هنا الصدوره تاع الدجاج. يعني ما حنا منشروش بزاف، يعني كمية قليله تاع اليامات الاولى، كل ما يخلص نزيدو نشرو. لهنايا درت قلت لكم كاين اللي قطعتو هكا، درتو poulet haché خبيتو لها. صراحة البنات ما وليناش نحبو نشرو هذاك ال poulet haché من برا parce que يعيف وكامل راكم تعرفوا، حنا نحبو هكا نشرو صدوره تاع الدجاج ونواسوهم رواحنا. ونص درتو لها كاريات وخبيتو لها تاني، ديري به les tacos، دير به كاش عفسه. وهذا اللي بقالي يعني درتو هكا قلت ندير به الفطور، درتو هكا marinيتو كيما راكم تشوفوا. درت هذاك القوطي تاع ال yaourt nature، درت les épices، ودرت هنايا شوية تاع الجومبو في بلاصة الملح. هذه هي حبيباتي، وخلطته مليح وغطيته درتو في الفريجيدير. ولهنا البنات بعد ما المطلوع تاعنا يعني خمر المرة الاولى، هذاك السميد والخماره كامل، رحت لميتو ب la farine. لهنا نبداو نزيدو في la farine حتى وين يعني تتلم لنا la pâte وتولي تتلصق في اليد كيما وريت لكم. شوفوا كيفاش راهي لاصقه في يدي، يعني نلمها ندلكها مليح، ماشي يعني المهم دلكوها شوية، ومن بعد نزيدو لها الزيت هكا يعني قطرات فقط في مغارف هكاك maximum. دخلوها مليح هذاك الزيت في هذيك la pâte، عجنوها سوا سوا، ومن بعد رجعوها في. يعني في ال récipient تاعكم وخلوها تخمر للمرة الزوجه. شوفوا هنا بعد ما خمرت هنا رحت ديغازيتها، وكنت déjà يعني درت هكا مطلوعات صغار، ولا هنايا كنت نكمل لكم هنايا هكا حكمت العجينة عاود سقمتها وراني نوري لكم. شوفوا انا حبيت ندير هكا هذوك الميني مطلوع باش نخبيهم لماما، يعني هكا كي في رمضان تكون عيانه ولا تجبدهم يعني تستعملهم، فهمتوني؟ تقدر ديرهم هكا des sandwichs، تقدر تاني تجبدهم هكا مطلوع مع الحريره، فهمتوا؟ شوفوا البنات صراحة انايا كنت ضد هذا التحضيرات، ما نكذبش عليكم حياتنا كامل وحنا ضد هذه التحضيرات، يعني كشغل نخلو هذاك النهار كل عندنا هذيك تاع كل نهار وباركتو، كل نهار واش نديرو حاجة جديدة. mais كيسنا راهي ماما وحدها وكامل والتعب بزاف عليها وشغل غاضتني وكامل، قلت لها بزاف عليك ماما طياب والماعن وكامل واختي صغيرة وتعرفوا، هي قلت لها au moins نحي عليك هادوما يعني ديريهم هكا تخبيهم راح تسيبهم يعني كيما هما على كل حال، mais معليش تقدرت لازم. هذه يا حبيباتي. ودرت quantité كيما راكم تشوفوا، شوفوا درت المطلوع يعني هكا درتهم صغار وسيتهم خليتهم يخمروا لهنا. بعد ما خمروا لهنا طاجين هذا تاع الطين البنات نسخنوه bien، تخلوه واحد نص ساعة هكا كله يسخن، كي يسخن نجو تقيسوا فيه هذاك المطلوع تاعكم. شوفوا والله غير جا بزاف هايل البنات، اعتمدوا هاد الوصفة يجي بزاف. هذا خبز خمير، احنا المطلوع تاعنا يعني نعجنوه، هذه تعلمتها هنايا على عجوزتي، هما يديروا هكا شغل يديروا liquide في liquide باش يتجمعوا، حنا نديروا العكس. كاش نهار ندير لكم طريقتنا، l'essentiel هذه الطريقة بزاف سهلة. كما راكم تشوفوا حبيباتي بعد ما وجد المطلوع تاعي وكامل، هنايا درت داك ال poulet كنت قليته وزدت قليت له بطاطا باش هكا شغل مادامني مشغولة هكا ندير لهم حاجة خفيفة منو ليه كيما نقولوا، درت لهم هكا des sandwichs، وكان الزوج معايا bien sûr، درت له يعني حاجة خفيفة هكا افطرنا. شوفوا يعني لهنا شوفوا البنات بزاف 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 هذا المطلوع يجي بزاف هايل وخفيف، ويعني بالخف يعني ما راحش يشد الوقت. ولهنا كنت خليت لكم يعني كيما نقولوا حنا الفيديو عفوي هكا، حطيت لكم كيفاش كنت يعني نواسي نطيب من لهيك كما راكم تشوفوا مع الزوج، كلش عفوي. هنايا كانوا باقين لي هادوك، كنت درت زوج مطلوعات تاني كبار للعشاء خليتهم، ولهنا كنت يعني نكمل في الطياب، كمل طيبتهم. رجعت درت البيتزا، هذيك البيتزا درت لها la pâte، سامحوني البنات خطره اخرى نديرها معاكم. لهنا البيتزا اللي نحفظها toujours ندير لها مغرفه تاع خل. لهنا البنات هكا طبعتها مدورة صغيرة وتقبتها بالفرشيطه ودخلتها لل four. شتو البنات 10 دقائق، مده 10 دقائق ما كاش شتو غير هكا دير هذاك شوية داك تاع ال volume تبقى هكا بيضة غير قسمه تخبوها، فهمتوني؟ وتخرجوها هكذا وتقسموها. هكا انا كنت قسمتها درت 8 كي درت فيهم 10 وكامل، وحطيتها غلفتها مليح بال papier cellophane هكا. ماما ديرها في la congélateur، وكي يعني تحب تستعملها تجبدها فقط تعاود ديرها في سنيوه، دير la sauce tomate ودير لها هذوك العفايس من الفوق، يعني l'essentiel الحاجات اللي تحب ديرهم من الفوق، وترجعها يا ربي 5 دقائق لل four تعاود تجبدها، يعني غير حق ما تحمر وخلاص. هذه هي حبيباتي، ان شاء الله تكون هذه الفكرة نفعتكم. كاين اللي خدامات، كاين اللي غالب عليهم ما يقدروش، راكم تعرفوا. ولا هنا البنات يعني شوفوا البنات صراحة باش نكون صريحه معكم، هاد التحضيرات ما درتهمش كامل في نهار، يعني قسمتهم كل مرة كنت ندير حاجة. ولا هنا درت هادو les tartes، كنت درت salé و sucré تاني كما راكم تشوفوا، كاين اللي درتهم بالكاكاو، كاين اللي درتهم هكاك تاني خبيتهم، يعني كيما نقولوا صنعتهم طيبتهم normal، وماما هكا تخبيهم في des boîtes يعني برا بلا ما ديرهم في الفريجيدار، وتقدر تاني ديرهم في الفريجيدار وكي تحب تستعملهم تجبدهم، فهمتوني؟ ولا هنا تاني درت لها خبز التورتيلا ولا خبز تاع les tacos وتاع les fajitas وكامل. كنت درت هكا، كاين الكبار وكاين الصغار. صراحة هذا يجي خير من تاع برا، انا ضد هذاك تاع برا ما نكذبش عليكم. درت لها هكا وحدين صغار ودرت لها وحدين كبار تاني. كي نطيبهم نواسيهم، تخير شحال من حبه حبت، وديرهم في ال papier cellophane وتخبيهم في la congélateur. ولا هنايا تاني درنا هذاك البطبوط. شوفوا بطبوط ولا خبز ملفخ mais هايل grave هايل. كيما راكم تشوفوا تاني درت لها كمية. هنا البنات كنا درنا استراحة، شربنا قهوة انا الزوج، درنا البانكيك كانت ماما وجدت لنا. وهذا هو الخبز البنات كيما راكم تشوفوا تاع يعني تاع ثاني les sandwichs هكا. ماما ثاني كديرهم في sachet وتخبيهم، ولا كي تكون دير يعني ما ديرش حاجة فوق حاجة في la congélateur، لازم ديري كل حاجة باش ما يتوساولكش. هادو هما تحضيراتي الماما واجواء ما قبل رمضان. لهنا مبقى لي غير نقول لكم في فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامة.